السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي استوى ذبتها البيضة، تعود تلحق عليها ما لحقت. شوفوها حتى بعدها بيها مي. هذا الفحل عندنا اللي معوق مدام طايرة اذا متابعينا. هذا الفحل المكعكل مخلف، طلع فحل. هاي هم مخلفة، احنا حسبنا فحل طلعت طايرة. سبحان الله، شوية طايرة خشنة. الحمد لله بيضت. تعالوا اشوفكم شباب، شاملي طلع طايرة. هاي شنو رايكم بهالطبقة هاي؟ دوختكم انا يوميا مسوي لكم طبقة على الشامل باصفر، بس ما ادري شفتها طايرة ما اعرف، قلت خلينا نجرب شيء جديد. اكو هيج طبقة شباب؟ احد منكم طابق هيج طبقة؟ اذا طابقين قولوا لنا ايش راح يطلع، ايش راح تتوقعون شي يطلع؟ طبعا فيها مخاليف ذني. ذول الفرخات صلوات على محمد وآل محمد، شوفوا شلون طلعن. بس طلع واحد منهن بدرنج، علامات طلع بدرنج واحد، بس الثاني حلو، الثاني كلش حلو. الحمد لله رب العالمين. هذا العلاج حطيته بهاي الخانة، تشوف ايش راح يطلع هو هاي الحمراء. هاي شلون جينا من الشغل، الله شاهد، يا دوب لحقنا دا نعشيها. الحمد لله. تعال اشوفكم بيضا، تعال اشوفكم. هاي شباب، هاي الطيرة صار لها يومين يعني بيضة واصلة يعني واصل مرحلة، بس ما تبيض، ما اعرف ليش خطية. هي هاي حلتها ما تبيض، ما ادري يعني حلو منتهي، حتى ستارة ما تصعد، قوة تصعد الستارة. ماكو عندنا هنا بيضا، لأن بيضا عندنا هذول هنا فرخ، هنا اثنين افراخ. هذا زاجل، زاجل وش اسمه واحمر جوا الزواج ذا، وهذا الاحمر مالتنا. شوف شلون طلع حلو، صلوات على محمد وآل محمد. هذني بنات الكمرليات شباب، هذني بنات الكمرليات فرخنهم صلوات على محمد. اعذرونا شباب، صارنا اسبوع ما ناشرين والله، بالشغل ما فارغين ابد والله. عندنا هنا فرخ طلع ادلع، عندنا هاي وحده بيضت بالقاع خطيه. هاي الشعلب احمر زوج هذا الخضراوي، وهذا اللي بصفحة، هذا اليم الاشعل الاسود الخضراوي، هم زوجه هم بيضة، هم من بيضة استوهم بيضة. شباب انا اريد البنهم كليتهن على مود شوي يقون. الناس كليتهن تقريبا جلداتي، الا يعني كم واحد كليتهن جلداتي، يعني جلدات موت. بس تعرفون الجناية، يعرفون الطير مني يلبن بعد شو اسمه يقوى اكثر، ما عليه شيء. عندنا هذا الاشعل زاف، طلع تك فحل، واخته هم زافت تك طيره. هسه هم ان شاء الله في كم يوم تفرغ هاي الخانات، وهم احطهن هن طيره وفحل، هن زوجهن. عند هاي الطيرة الشعلب اسود كفزه، هذا الفحل كمرلي، هي زافت عليه، وذاك هسه هم زاف يركض ورا الطواير. عندنا هذا همينه زاف، همينه مخلف زاف نامي فوري. طير خطية ما شافت السطح من البارحة اليوم. شباب فضلا وليس امرا، اللي ما متابعنا خليه يتابعنا، سووا لنا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس، واذا تقدرون سووا لنا مشاركة لأي مجموعة او بيج او ما اعرف بعد هاي المواضيع مال المشاركة شلون. على مود نونسكم ان شاء الله، وكتبوا لنا بالتعليق شنو يونسكم واحنا نسوي لكم اياه. فيكم خير وتدللون. هاي التور طايرة. هسه ان شاء الله باكر اصور لكم فيديو للزغار. اليوم بعد ما نلحق لان يعني الدنيا غروب. ان شاء الله باكر اصور لكم فيديو للزغار. والله روحنا منهن 3 يمكن لو 4 نوب، يعني بقى بس 30، كان 36 بقى بس 30. يعني روحناهن مو بسببنا انه احنا روحناهن. مو اخوي يعوف النوبات على الدشار ويقمز ويروح، يقمز ويطير، احنا ما موجودين فما ادري يعني وين يروح. في امان الله شباب. السلام عليكم شباب، شلونكم شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. حط علينا هذا الزاجل، زاجل بعده مخلف. خلينا نشوف لكم شيء. طير جوعان بس نجر. ذب لك. لا بدون اكل راح ينزل اصلا. شنو؟ شباب راح يطول الفيديو، اذا اكو مشناه نسوي لكم اياه، واذا ماكو مشناه هم راح انزل لكم اياه الفيديو، حتى لا تقولون شو اسمه. راح نقطع ونرجع ورا شوي، اذا نزل حتى نصوره. شباب نزل بالسطح، نزل بالسطح. طير جوعان. هذا صغير. راح يصعد. دبك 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 اللي هي. يلا شباب نكم شو نرجع نصور لكم اياه، لان هذا مو مال اقدر اصور بيه. هذا شباب هذا ما متعلم على برج، هذا طير مال سباق لو مال فكه، يعني ما متعلم على برج، يريد يطب من فتحه. يعني تعرفون الزواجل شلون اسمه. لا تستعجل مصطفى، ظل واقف مكانك لحظه، لا تستعجل علي. تعرفون الزواجل عندهم بوابات يطبون بيها، مو هيك برج، ما يعرف. بس يدير وجهه قول طاب البرج. هي ظلمت عليه الدنيا، طيب مجال. ما تلحق لو الصفا. متبسمر بمكانه، عبالك بسمار ووقف. عاشت ايدك. في حلقة بيجي. لا طير كبير مخلف. مخلف صغير. يا ريشة. بعده. حتى ما ذاب. هذا بعده الطير حتى ما ذاب ولا ريشة. بعده صغيرون. حتى ما ذاب هذا. هذا لعيونكم شباب. في رقم، برابطه، بشي. هذا الطير راح نعوفه لنا لان صغيرون. هاي وحده، لان اول شي بعده ما ذاب الطير، مو تقول كبير، بعده طينه يمكن. ينوص بعده. اي بعده ينوص. هذا لعيون المتابعين. راعيه اذا شفته تعال بك خير وتدلل، واذا ماكو راعيه راح ابقي هذا لنا. طير عدل، حرامات يروح. طلع الجمباز ما يسوى له، ما يعطيك فيه 1000. بالمناسبة ذاك الزاج الكمشنات كبير ذاك اليوم طلع راعيا، دلينا راعيه وخابرناه، قال بالعافية عليكم ما اريده. راعيه بمكان بعيد، فعن الحلال والحرام يعني. خاف تقولون، خاف تشوفوه فد يوم وتقولون ليش بقيته، مو قلت نرجع الراعية. خابرت انا يعني على راعية من واحد لواحد عرفت. هذا وين هو؟ هذا ذبيت هاي الطيرة، طلعت الطيرة هاي، ذبيت لها زوجها. في امان الله شباب، سووا لنا لايك واشتراك للقناة، وفعلوا الجرس، وشاركوا القناة، العفو شاركوا القناة حتى نستمر وياكم ان شاء الله.